هاي تعال شوف شوي فيديو عن انه شلون نحصل اشياء مجانية كلش سهلة. يعني من هذا ال map راح اقدم لكم صورتهم. طبعا نقدر نحصل هذني الاشياء، مثلا هاي التنورة، هاي نقدر نحصل عليها من هذا مباشرة، بس للأسف الفيسات هنا خلصن، يعني أنا ما لحقت عليهم للأسف الحزين. فيلا عادي، انتم هم لاحظوا على هذني بقية الأشياء، مثلا هاي التنورة أو هاي الأشياء أو النظارة أو الأشياء البقية. فانتم أول لما لحظة، راح أموت نفسي على مود يعني أشوفكم كل شي. فانتم مو راح تدخلون، أول شي تدخلون على هاي البوابة هاي قدامكم هنا، بس تدوسون على هذه الكرسي أو على هاي كيفكم. طبعا تدوسون على هاي بالنص، بعدين انتم يعني راح تخلوا لها ميك اب، يعني مو لازم اللي هي تريد، انتم خلوه بكيفكم. انا راح اخليها مثلا هذا. تدوسون هاي next شي. طبعا هذن للأسف خلصن، يعني يلا عادي، انتم يعني حاولوا تلحقون على هذني الأشياء بأسرع طرق. طبعا وهم يقولون يجي وياها همين شعر، يعني إذا تردون شعر لازم تجمعون 25 نقطة، يعني لازم تسوون 25 وحدة. فأنتم سووا 25 وحدة ويقولون ممكن يعني يعطوكم شعر أو هيك شي. طبعا لازم تدخلون على القناة، يعني مال هاي المطور، مال هاي مال map. So هسه راح اشوفكم شلون تدخلون على القناة، يعني تنضمون لها. هاي اهم خطوة لازم تنضمون لها. So هسه راح اشوفكم. So هاي صورة ال map واسمه، هذا اسم ال map وهاي صورته. طبعا تدوسون على هاي، ثانية واحدة، هاي ال map راح يطلع لكم كانت انضمام وهيك شي. وإذا ما طلعت لكم اطلعوا وطبوها، رجعوا طبوا مرة ثانية. طبعا لما تطلع راح يطلع لكم كلمة هنا، دوس عليها.